من هي الأبراج التي تنفق المال بتهور؟ إنفاق المال لبعض الأشخاص هو هواية، رغم أنهم لا يملكون الكثير منها. هؤلاء ينفقون المال كما لو كانوا من أصحاب الملايين، وهم يستمتعون بكل لحظة حين يشترون هذا الشيء أو ذاك. لاحقاً، وحين يدركوا بأنهم أنفقوا كل ما يملكون وهم بالكاد وصلوا إلى منتصف الشهر، تبدأ مرحلة معاتبة النفس والبكاء. يقطعون عهداً على أنفسهم بأنهم لن ينفقوا المال مجدداً بهذه الطريقة، لأنهم تعلموا الدرس. ولكن وفور توفر أي مبلغ معهم يقومون بإنفاقه مجدداً. إليك الأبراج التي تنفق المال بتهور. الحمل يحب إنفاق المال على الملابس والنزهات والمغامرات، لأن هذا يتماشى مع أسلوب حياته. البرج هذا دائماً في رحلة لتجربة كل ما هو جديد، وهذا مكلف جداً. الإنفاق جزء يومي من حياة الحمل، ولأنه يريد حياة فخمة ومريحة، فهو عادة يسعى لأن يكون حسابه البنكي كبير. يعمل بجهد كبير كي يتمكن من جني ما يمكنه من عيش هكذا حياة، ولكن رغم كل التعب فهو لا يتردد في الإنفاق، رغم أنه يقال بأنه حين يدرك الشخص الجهد الذي يتطلبه جني المال لما أنفقه بسهولة. لكن الحمل يدرك التعب والجهد، ومع ذلك لا يكترث، فهو يعمل من أجل إنفاقه. الجوزاء من الأبراج التي تنفق أكثر مما تملك. البرج هذا يعاني من هوس متابعة آخر صيحات الموضة والأجهزة الإلكترونية وغيرها. كل ما هو جديد ورائج على البرج هذا امتلاكه. المطاعم وأماكن السهر ليست ضمن لائحة المفضلات للبرج هذا لناحية الإنفاق، لأنه يدرك بأن الملابس والإكسسوارات والهواتف والسيارات تدوم أكثر. الأسد يحب إنفاق المال على كل ما من شأنه أن يجعله يشعر بشكل أفضل حيال نفسه أو يظهره بشكل جيد. لكن الخبر الجيد هو أن الأسد يعرف أين يمكنه العثور على صفقات جيدة، وهذا ربما العزاء الوحيد في الحجم المهول لإنفاقه. الأسد لا يتردد قبل شراء ما يعجبه. في الواقع في أي مكان يضمن للأسد فرصة إنفاق ماله فستجدونه هناك، وطبعاً طالما ما يشتريه سيجعله يبدو أجمل وأفضل وأكثر جاذبية. القوس. لا يوجد برج لا يجيد التعامل مع المال كما هي حال القوس. البرج هذا مدمن إنفاق. صحيح أن هدفه نبيل، وهو إدخال البهجة إلى قلوب من يحب وقلبه طبعاً، ولكن مشكلته هو أنه حين ينفق فهو إما ينفق مبالغ ضخمة أو لا يقوم بذلك. في الواقع في المرات القليلة التي لا ينفق فيها القوس، فإن السبب يكون هو عدم امتلاكه لما ينفقه. البرج هذا لا يملك تصوراً للحدود، فحياته عبارة عن تجاوز الحدود بشكل دائم. حتى ولو صودف أن القوس لا يملك ما يمكنه من الإنفاق، فهو يمضي وقته وهو يخطط لإنفاق المال حين يملكه. الحوت. برج الحوت ينفق المال على من يحب، فهو من الأبراج التي لا تتردد قبل دفع مبالغ كبيرة من أجل إرضاء من تحب ومنحهم وقتاً ممتعاً. البعض قد يستغرب ذكر الحوت ضمن هذه اللائحة بحكم أنه بخيل أحياناً، ولكن ما يقوم به الحوت هو الإنفاق بشكل معتدل، وإنما بشكل متكرر وخلال مدة زمنية قصيرة. لاحقاً يدرك ما فعله ويندم. وبما أنه من الأبراج التي تؤمن بأنها عليها تدليل نفسها، فالحوت ينفق المال على نفسه أيضاً، وبين الآخرين ونفسه فالمال يختفي بلمح البصر.